كيف حالكم اصدقاء متابعي قناة استثمر عقلك؟ ارتفاع بالبيتكوين، هل راح يستمر الصعود وشو التصحيح يلي ممكن ننتظره على المدى القصير؟ ارتفاع ايضا قوي بعملة شيبا، والسؤال الاكثر تداولا حاليا، هل عملة شيبا صالحة للدخول حاليا ولا لا؟ خليني جاوبك صديقي بفيديو انا عملته على قناتي لعملة شيبا من شهر، لما كنا بهالمنطقة بالضبط حكينا عن عملة شيبا. هذا الفيديو هل يمكن الوصول إلى القمة؟ شوفوا شو حكينا عن عملة شيبا. عند الوقت الحالي عنا 125 يوم. هل رح نشاهد بالأيام القادمة توجه لأعلى القناة الهابطة؟ احتمال وارد جدا إذا البيتكوين اقترب من مناطق ال 28,000، وهذا الأمر المتوقع. إذا كان الاحتمال وارد جدا من هالمنطقة، منطقة الأربعة صفار عشرة، إنه نتوجه لأعلى القناة الهابطة، والحمد لله وصلنا لهدفنا بالضبط. هاي هي القناة الهابطة أصدقاء يلي حكينا عنها بهالمنطقة. حكينا احتمال وارد جدا التوجه لأعلى القناة الهابطة، القناة يلي كانت بتشكلنا مقاومات جدا كبيرة. نحن حاليا بربح أكثر من 60%. هذا هو الجواب على سؤالك، هل عملة شيبا صالحة للدخول ولا لا؟ ألف مبروك للأشخاص اللي دخلوا بهالمناطق. خلينا ننتقل للفيديو. البيتكوين أصدقاء على فريم اليوم بعد ما عمل لي إقفال شمعة خضراء أعلى مناطق ال 23,800، أصبح عنا هدف تفعل عنا الهدف يلي ممكن يكون فنيا اللي احنا متوجهين لمناطق ال 29,000. 28,500 29,000 هو الهدف المتوقع للبيتكوين، لكن بالتأكيد الطريق ما رح يمشي بشكل مباشر، لازم يكون في عنا عقبات على طول الطريق. اللي احنا عم نشوف حاليا مقاومة جدا قوية بمناطق ال 25,000، اللي احنا 3 ايام او 4 ايام ما قدرنا نكسر هالمنطقة هاي. اذا بننزل على فريم الاربع ساعات بالنسبة للبيتكوين، اللي احنا عم نشكل ويدج صاعدة في البيتكوين. خلينا نمسح كل هالامور هاي ونرسم الويدج الصاعدة في البيتكوين. بالغالب نهاية الويدج هاي بتكون نهاية سلبية. كسر هالوجه هاي بالساعات القادمة، شمعة الأربع ساعات القادمة هي رح تحدد لنا هل رح نكسرها للأسفل ونعمل تصحيح ونستهدف مناطق. ممكن أول منطقة نستهدفها هي 23,600. كسرنا لهالمنطقة هاي بيأهلنا إنه نستهدف مناطق 23,600، رح يكون عنا هدف أول. إذا ما شفنا ارتداد من هالمناطق رح نستهدف مناطق 22,700. كسرنا لهالوجه اللي راح يبان بعد 4 ساعات. شمعة الأربع ساعات اللي بعدها في الغالب إذا أقفلت خارج الوجه هي الصاعدة، اللي احنا متوجهين لمناطق 23,600. وللأمانة هذا السيناريو اللي بتوقعه بعد ما شفنا رفض بالمنطقة الأولى، رفض بالمنطقة الثانية، رفض بالمنطقة الثالثة، وحاليا عم نشوف رفض بالمنطقة الرابعة. إذا سيناريو التصحيح سيناريو وارد على فريم الأربع ساعات. التصحيح لمناطق 23,600 أمر طبيعي. التصحيح لمناطق 22,800 هذا بيستدعي إنه نكون حذر جدا جدا جدا. أما إذا حدث عكس المتوقع، قدرنا نكسر الوجه الصاعدة هاي للأعلى، رح نحصل على صعود حلو نستهدف فيه مناطق 26,000. إذا كسرنا لهالنموذج هذا للأعلى رح نستهدف فيه مناطق ال 26,000، وهذا راح تكون منطقة مهمة جدا ولازم نركز عليها. منطقة تعتبر جيدة لأخذ الأرباح، تعتبر عنا مقاومة. خلينا ننتقل لعملة شيبا. عملة شيبا أصدقاء مثل ما حكيت لكم، دخولنا نحن لعملة شيبا كان بمناطق الأربعة صفار عشرة. دخولك في المنطقة الحالية منطقة خطيرة، اللي احنا حاليا على ترند كنا مشكلينه بالسابق وحاليا اصطدمنا فيه للمرة الأولى. مفتاح الصعود بعملة شيبا هو الاستقرار أعلى ال 14.5، يعني بقائنا أعلى ال 14.5 بيعطينا زخم إنه نكسر هالمنطقة هاي، نكسر الترند ونستهدف مناطق أعلى من هيك. هدفنا الثاني راح يكون 4 صفار 18، لكن تذكر شرط إنه يكون بقائنا أعلى مناطق ال 14.5. الهدف الأول راح يكون 18، الهدف الثاني راح يكون 22 إذا استطعنا البقاء أعلى مناطق ال 14.5. الدخول بعملة شيبا حاليا خطير بعد الارتفاعات يلي صارت، بدك تدخل على مسؤوليتك صديقي. هيك وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى ينال إعجابكم. إلى اللقاء فيديو جديد إن شاء الله.